بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى سأقوم بإيضاح جميع ما يخص الخاصية الجديدة لهواتف السامسونج الإصدارات 10 و11 و12. أصبح يمكن تفعيل ال ADB من وضع الإمرجنسي ومن ثم التخطي عن طريق الأدوات والبوكسات المختلفة. ستكون في الأيام المقبلة طبعا إضافات لأدوات مجانية وأدوات مدفوعة، وربما هناك أدوات مستقلة ستقوم بعمل هذه الخصائص. أنت لا تتسرع في شراء الأدوات أو تفعيل الأدوات الميتة لديك. تم إضافة هذه الخاصية في دونجل EFT Z3X في أداة الأنلوك تول. إذا يعني سيكون أي شيء، أي بوكس، أي دونجل متاح لديك يعمل بالسامسونج سوف يقوم بإضافة هذه الخاصية، وربما في أدوات مجانية ستقوم بإضافة هذه الخاصية لأنها سهلة ولا تتطلب سوى يعني القليل من البرمجة فقط، وستكون الأمور إن شاء الله تعالى ناجحة 100%. كتبت أنا في المدونة وامبارح نشرت على صفحة الفيسبوك من خلال بعض الشروحات طبعا المفصلة يعني عن هذه الخاصية، حتى يعني نكون نحن على اطلاع كامل بهذه الخصائص. الطريقة سأقوم بتوضيح لديك هنا بإذن الله تعالى بالتفصيل. أرجو منك فقط الانتباه. كالعادة لدينا هاتف سامسونج عليه FRE. طبعا هنا هذا الهاتف للأسف ال A20s لم تنجح معه هذه الطريقة، لم تنجح طريقة التخطي عن طريق ال ADB في هاتف ال A20s، ولكن يعني شيء إن شاء الله تنجح مع جميع هواتف السامسونج. سأوضح لك الطريقة بالتفصيل وإن لم تنجح على هذا الهاتف. لدينا بوكس Z3X. سنجرب طبعا الهاتف يجب أن يدخل في هذا الوضع اللي هو وضع MTB أو النورمال الطبيعي، يعني أن يكون الهاتف يعمل بشكل الطبيعي وموصول في الحاسوب بشكل طبيعي وبدون أي مشكلة في التعريف. هنا يمكن أن تثبت التعريفات من خلال برنامج سمارت سويتش فقط، وهو سيتكفل بإدخال الهاتف إلى هذا الوضع أو إلى وضع MTB. الآن بالZ3X نقوم باختيار الهاتف A207 ومن ثم أنلوك. بعد الأنلوك إذا ريست FRB أبريل 2022. هذه خاصية جديدة تم إضافتها في بوكس Z3X. إذا سوف نقوم بالضغط على ريست FRB أبريل 2022 ولنرى كيف سيتعامل البوكس مع هذه الخاصية بالتفصيل. أرجو منك التركيز قليلا، يعني سواء كان Z3X أو أي أداة أخرى أو أي شيء، أي أداة أو أي بوكس يدعم هذه الخاصية، فقط يعني عليك بالقيام بنفس الخطوات. أنت فقط ستقوم بتفعيل وضع ال ADB وهو سيقوم بالتخطي يعني هذا الهاتف A207 U3، وهنا يعمل تشيكينج افيلابل ميثود، يعني يبحث عن هل الخاصية متاحة أو غير متاحة. وأنا الهاتف كما هو لم ألمس الهاتف لنعتبر. هنا يخبرك go to emergency call and dial نجمة مربع 0 نجمة مربع. If this code doesn't work then reflash the phone. سنقوم بالضغط على emergency بالأسفل نجمة مربع 0 نجمة مربع. لم يفتح معي قائمة الهاتف. حتى تنجح العملية يجب أن تظهر لديك هذه القائمة كما تظهر أمامك. أرجو يعني أن تكون أنت أو هذه الأمور واضحة. إذا ظهرت لديك هذه القائمة إذا ستنجح العملية، وإن لم تظهر لن تنجح العملية. في هذا الهاتف لم تظهر هذه القائمة، لم تظهر للأسف، لم تظهر ولن تنجح العملية. إذا سنتابع. نفترض أن العملية ظهرت وأن هنا يجب أن نعطي أوكي، وسوف يستمر البوكس في هذه الخاصية. Exciting Step 1 طبعا هنا يقوم بعمل Step 1 وإلى آخره. هو من سيقوم بتفعيل خيار ADB من خلال الصورة التي رأيناها، من خلال هذه الصورة، وسيقوم بالتخطي في آن واحد. يعني سوف يقوم بتفعيل ADB والتخطي فقط. أنت على الشاشة يجب أن توافق على تفعيل ال ADB. عند تفعيل ADB يظهر لك مسج يجب أن توافق على تفعيل دخول الهاتف إلى الكمبيوتر، وهذه أشياء معروفة ربما للفنيين بشكل عام. سيكون هناك فيديوهات مستقبلية إن شاء الله تعالى بالتفصيل أكثر، لكن هنا انظر لم تنجح العملية. لماذا؟ لأن الهاتف لم يدخل إلى هذه الشاشة أو إلى هذه اللوحة. إذا لم يدخل لن تنجح العملية. لنجرب أداة الأنلوك تول.
أداة الأنلوك بنفس الطريقة ولكن دون اختيار هواتف نهائيا، فقط يجب إعادة تشغيل الهاتف أو إعادة ربط الهاتف حتى يعني يظهر لديك الكم المطلوب. إذن أداة الأنلوك تول بهذا الشكل نقوم بالذهاب إلى الفانكشنز ومن ثم كوم ريموف FRB. انظر ماذا ستكون الإجراءات. ريموف يخبرك بأن تذهب إلى Open Emergency Dealer and Deal نجم مربع 0 نجم مربع then كليك OK. إذن أذهب إلى Emergency ومن ثم نجم مربع 0 نجم مربع، لم يتغير شيء. ومن ثم تظهر لديك أنت هذه الصورة، تبقيها أمامك مفتوحة ومن ثم تعطي OK. سوف يقوم الأداة أو الدونجل أو بوكس Z3X بعمل تفعيل، انظر هنا Enabling ADB، ومن ثم سيقوم بتخطي FRB. سيختلف لديك في الديفايس مانجر، بدل أن يكون في هذا الوضع MTB سيظهر هنا في وضع الأندرويد. هذه كل العملية. وبعد أن يقوم بتفعيل خيار ADB سوف يقوم هو تلقائيا بالتخطي وبدون أي مشكلة، فقط هو سيقوم بتفعيل خيار ADB وأيضا تخطي FRB. إذا تم تفعيل خيار ADB ولم ينجح أي بوكس أو أداة في عملية التخطي، استخدم أي بوكس أو أداة مدفوعة أو مجانية للتخطي من خلال وضع ADB. إذا هنا لم تنجح العملية وأندرويد 9 and below might not supported this method. إذا إصدار 9 فما دون لم تنجح هذه العملية. هو خبرك ربما might not supported، ربما غير مدعومة، يمكن تجربتها إذا أحببت، لكن هي تدعم 10 و11 و12. هذا طبعا كل شيء بالتفصيل عن الموضوع. فقط أنت عند الضغط على نجم مربع 0 نجم مربع تظهر لديك هذه الصورة التي أمامك. إن دخل الهاتف إلى هذه الصورة إذن سيقوم بعملية التخطي بكل سهولة، وإن لم تظهر لن تستطيع التخطي. وللأسف الهاتف الذي بين يدي هو A20S الذي عانينا منه ولم تنجح معه هذه العملية للأسف. إن شاء الله تعالى سأبحث عن حلول لأقصر طريقة لتخطي هذا الهاتف العنيد. ربما ظهر هناك بعض الثغرات لهذا الهاتف ولكنها لم تنجح بشكل كبير، ليست مع جميع الهواتف. إذا انتهى كل شيء. هذا كل شيء. طبعا إن شاء الله تعالى تكون الأمور واضحة. طبعا دونجل يفتي بنفس الطريقة، بنفس الإجراءات ونفس الطريقة تقوم بالتخطي، ونريد أي أداة تقوم بالتخطي بنفس الطريقة. شكرا لكم على المتابعة، أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.